متابعين ومتابعات راديو ام أوفياء ما راناش ساكتين في عدد اليوم، عدد جديد واخر عدد لهذا الاسبوع. مساء الخير حمزه. مساء الخير اميره بوجمع. مساء الخير مدام سميه صالحي باردون اي ميرسي داتر افيك نو اجوردي. مساء الخير كامل اللي يتبعوا فينا ويعطيكم الصحه. موضوع اليوم موضوع مهم، موضوع يهمنا كلنا، يهم كل العالم، يهم كل المجتمع الجزائري، وهو العنف ضد النساء، كل أنواع العنف اللي تتعرض له النساء. ومعنا اليوم باش نحكيو في هذا الموضوع المناضلة النسوية والنقابية سمية صالحي. أهلا سمية. مساء الخير، يعطيكم الصحة. راج هذا الموضوع في الحصة ديالكم. يعطيك الصحة أنت اللي قبلتي الدعوة وجيتي تحضري معنا في هذا الموضوع المهم. للأسف الأرقام المعلنة بخصوص هذه الظاهرة لا تعكس الحجم الحقيقي لما تعانيه الكثير من الجزائريات بسبب العنف الأسري، وذلك لتواجهه إما في الفضاءات العمومية، داخل الأسرة، في العمل، في الشارع. تختلف يعني الأمكنة، ولكن يبقى عنف. ما عندناش أرقام رسمية تعكس هذه الظاهرة، لأنه للأسف العديد من النساء في الجزائر يعني يرفضن الكشف عن الاعتداءات التي يتعرضن لها سواء في البيت أو في الشارع. ونلاحظوا أنه أو ربما يقال أنه هذه السلوكات يعني العدوانية ضد النساء تزايدت نوعا ما منذ بداية هذا العام أو بداية الأزمة الصحية، بسبب يعني الحجر الصحي ربما لو كونفينمون، وين الزوجة والمعتدي في أغلب الأحيان يكون متواجد في البيت مع الضحية، دونك ما يخليهاش تروح تشتكي أو ربما تخرج من البيت باش تطلب المساعدة والنجدة. قبل ما نروحوا أو نتعمقوا في موضوع اليوم، ذكركم أنه اليوم العالمي لمناهضة العنف ضد النساء كان يوم أمس 25 نوفمبر، هو اليوم الذي دعت منظمة الأمم المتحدة كل الدول والمنظمات إلى إحيائه يوم 25 نوفمبر من كل سنة، للرفع من وعي المجتمع بمخاطر جميع أشكال وممارسات العنف ضد المرأة. نروح نشوفوا عمل يعني في مواقع التواصل الاجتماعي للودميلا عكاش المناضلة النسوية. نروح نشوفوا سا فيديو ونعاود نقولوا. اليوم ماشي كيما اليامات واحد اخرى، دوزت مع راجل عطاني طيحة تاع الكلاب، هو اللي في ضربني، بصح هادي ضربة جاتني الممات. مانيش حابة نموت، راني حابة نعيش، مانيش حابة نخلي ولادي داير فتة تدل على جرح. كنت على بالي بلي هذا النهار راح يلحق ويقتلني بكل برودة. رايح تقولوا لي وعلاش سكتي، وعلاش قعدتي معاه، وعلاش ما شكيتيش بيه. دوكا سهلة تحاسبوني على خاطر مانيش عايشه باه نجاوبكم. شحال من مره وانا حكيت لكم وقلتولي الصبر، شحال من مره وانا رزمتك شي وقلتولي شدي دارك ما ينفعك غير راجلك وولادك. ماشي انت الاولى ولا الاخرى، نسى كاع يعيشوا الحكم. قلت نسكت ناخذ الراي، نعفس على قلبي ونرجع للراجل. كان يضربني يسبني بلا سبه، وقتها ما نفحتلو يدور عليا. كما قلت ماشي انتي الاولى ولا الاخرى، نسى كاع يعيشوا الحقره. اذا ماشي باباك خوك، اذا ماشي خوك راجلك، ولا واحد براني ما تعرفيه ما يعرفك، وهم تكوني ما وانتي دائما غلطه. غلطه كي زدت طفله وكنت جيت راجل ما يصرى فيا هاد الباطل. نهار اللي حاولت نحبس العنف اللي كان في حياتي جبرني ندخل على ولادي. صبرت وصبرت وصبرت حتى جا نهاري وني خلاص كلشي في دقيقة. خلاص العنف، خلاص الذل، خلاص الوجع، وخلصت حياتي معاه.
كما سمعتوا لودميلا في هذا العمل الرائع، نشكروها على هذا الفيديو. 45 امرأة قتلت منذ بداية سنة 2020 قتلت ضحية للعنف الأسري أو عنف من رجل. ما عندناش يعني أرقام أو حصيلة حقيقية للعنف أو عدد ضحايا العنف. سمية لما علاش ما وراء هذه المشكلة؟ في البداية نحييكم على إدراج هذا الموضوع في الحصة ديالكم بمناسبة اليوم العالمي لمناهضة العنف ضد المرأة، ونشكركم باسكو في المقدمة درتوا الفيديو نتاع لودميلا اللي أنا ننشط معها في نفس المجموعة، واللي في الفيديو نتاعها بينت لنا كيفاش العنف هو مسار، يعني مسار متواصل وحلقات نتاع العنف، يبدا بالسب بالشتم ايتترا يوصل حتى لطاب نتاع السبيطار ولوتوبسي ومن بعد حتى القبر. دونك وكلنا ودائما شفنا باللي المجتمع وكل المجتمعات، يعني المجتمع اللي ذكوريه هي تقدر اللي تهيمن فيها السيطره نتاع الهيمنه والسيطره نتاع الرجل، اي لو باترياركا الى ميزوجيني. دونك هو شيء يعني تتقاسموا الجزائريات مع كل نساء العالم، باسكو نعيشوا كلنا في انسانيه لتضطهد المراه، حتى ولو يعني نقول كيفاش تكون هذاك العنف ايتترا. هو حسب يعني المجتمعات، حسب الحملات اللي يقوموا بها، حسب التكفل بهذه الظاهرة، حسب المستوى الاقتصادي الثقافي ايتترا. ولكن كلنا رانا في نفس كما قال نفس المعمعة، وكلنا نعرفوا كيفاش يعني الضغوطات اللي المجتمع يديرها والعائله. الصبري ولودميلا تحدثت عليها، الصبري ما كاش مرة اللي ما نضربتش واولادك ايتترا. دونك يعني اون نورماليز لا شوز، اون باناليز اون تولير، سيتادير المجتمع دائما يمدر هذيك الرخصه هذيك نتاع لازم تتسامح ولازم ويبرر اللي كيضربها سيك دارت حاجه ما كانش، يعني الوغ حنا على بالنا باللي غالبا الراجل يضرب المراه بدون سبب لاتفه يعني الاسباب، وكلنا نعرفوا الاسباب باش يبين السيطره نتاعو، وباش يوري المراه باللي ما عندهاش الحق انها ما عندهاش الحق في الكلمه تاع لا، لازم ترضخ للطلبات نتاعو، ترضخ الى السيطره نتاعو، القوه نتاعو والسيطره نتاعو، لان المشكل هو سي ان بروبليم دو رابور دو فورس، سادير ميزان قوه بين المراه والرجل. ثاني شيء ان اللي لازم نتحدثوا عليه هو ان يعني الالاف من النساء يعني اللي يتعرضوا الى كل انواع العنف اللي تحدثت عليهم الاخت، يعني العنف الأقارب، العنف يعني كي نشوفوا الإحصائيات في الجزائر ولا حتى في العالم يقول لك أكثر من 75% نتاع العنف هو العنف اللي يكون داخل الوسط الأسري. نعم. يعني الأسرة هي نورمالمون نعتبروها المأمن، سي لوندروا وين نورمالمون نكونوا هانيات، نكونوا سيكوريتي، نكونوا وين فريمون رانا محميات. هذيك هي البلاصه وين المراه تتلقى يعني عنف كبير وانواع كثيره من العنف، صديق الضرب يبدا بالشتم، البصق، الضرب يوصل حتى الاغتصاب، وفيه اغتصاب حتى زين المحارم، في اغتصاب الاطفال، في اشياء كثيره اللي لازم نرفعوا الستار عليها، ما لازمش نخبيوها. انا نشوف باغ اكزومبل تعاليق لما باغ اكزومبل نتحدثوا على العنف ما يشوفوش يعني ما يروحوش صلب الموضوع، سيتادير باش يعترفوا هما ثاني حتى ولو ما راهمش ينددوا، باسكو الوعي مازال ما لحقش، سيتادير لدرجه وين هما ثاني يبداو ينددوا ايتترا باش يفضحوا هذه الممارسات، باش نغيروا من السلوكات. ولكن دوما يشوفوا حوايج الهامشيه سادير اللي ما عندها حتى دخل مع الموضوع، كيما لباس المراه وعلاش خرجت وعلى الوغ كو المشكل يعني كونتورن لو بروبليم. ابسوليومون كونتورن لو بروبليم. استاذه لو سمحتي اميره، تحدثتي على موازين القوى بين الرجل والمراه يعني في الاسره، هل هذا ارث بيولوجي او اكثر منه يعني ارث فكري ولا ثقافي؟ هو العنف مش فطري، العنف مكتسب، يعني ماشي حاجه فطريه. بما انه مكتسب دونك نقدروا نغيروه، عليها احنا نقولوا كاين برامج سادير لما نعالجوا ظاهره العنف، فيها برامج تثقيفيه، فيها برامج تحسيسيه توعويه، فيها البرامج اللي باغ اكزومبل داخل المدرسه
لازم نقريو ولادنا على مبدأ المساواة بين الطفل والطفلة، بين المرأة والرجل، وهذه لازم تترسخ في أذهاننا باش من بعد في التنشئة كي نكبروا تولي المعاملة داخل المجتمع بين أفراد المجتمع تولي مبنية على الاحترام المتبادل، تولي مبنية على احترام كرامة الغير. فهو سلوك مكتسب، دوك نقدروا نغيروه. عليها احنا نقوموا بهذا التنظيم، هذه الحملات كما نقولوا المجموعه نتاعنا كما المجموعه نتاعنا قامت بمناسبه 25 نوفمبر 2020 نعم. برساله، درنا رساله مفتوحه وين نشخصوا فيها يعني هذا العنف، وايضا نطالبوا باجراءات استعجاليه للتكفل بهذه الظاهره. نعم. هي عالمية يعني مش ظاهرة. نروحوا لاتصال مع أمل حجاج، المناضلة النسوية وزميلة تاعك أستاذة سمية صالحي. لبسي برك لو كاسك باش تسمعيها. أهلا أمل. مساء النور. مساء الخير بصح، مرحبا بك في ما راناش ساكتين للمرة الثانية والثالثة. الله يسلمك وشكرا على الاستضافة. شكرا لك. احكي لنا شوية على كل الإجراءات اللي راكي تعملوا عليها كمجموعة مع المناضلة سمية صالحي. وشنو هي الإجراءات يعني اللي راكو طالبوا بها أنها تتخذ للحد من العنف ضد النساء، أو يعني pour la prise en charge de ces victimes. النساء المعنفات كما قالت سمية درنا شغل كبير، ماشي فقط بمناسبة 25 نوفمبر من أجل هذه الحملة، ولكن التفكير بدأ تقريبا من 19 أوت ومن زمان التفكير pour prendre en charge، يعني باش ناخذوا ونرافقوا ونلقاو حلول ردعية للنساء للعنف اللي راهو مسلط على النساء. الرسالة المفتوحة اللي تكلمت عليها سمية واللي راهي منشورة اللي راهي حطيناها اسمها أيوه أمل. وحنا نعتبروه بعد عمل كبير قمنا به مع بعض، نعتبروه إجراءات استعجالية. أول شيء تكلمنا على التبليغ السريع عن العنف، لازم تكون مراكز الاتصال الهاتفي اللي يقدروا يوصلوا لها بطرق سهلة، يعني من الثابت ومن المحمول على مدار الساعة. لازم تكون بروتوكولات باش يتدخلوا صفة سريعة، يعني مش معقول نقولوا نقدروا نصغيو لهاد النساء ولا يقدروا يبلغوا ولا يقدروا يديروا استنيالمون وما كان حتى ميكانيزم باش يهز باش فقط باش نحميوهم، ولكن تالي باش نسوفيوهم من واش يقدر يصرى لهم، لان العنف يقدر يكون في اي لحظه عباره عن جريمه قتل، قد يوصل ولا يكون هو بعد جريمه قتل. تكلمنا ثاني عن النقطه الثانيه اللي هي لحمايه النساء قبل ما يوصلوا جوستومون للكارثه اللي ما نقدروش نرجعوا عليها اللي هي جريمه القتل. يجب يكون استجواب للمعتدين، يجب تكون توفير للحمايه، لازم نبعدوا الضحيه على هذا، لازم يكون تخصيص فنادق للإيواء، لازم يكون عامل باش يكونوا مراكز إيواء للنساء قدر ما كانش اللي كاينين راهم ما راهيش مراكز مهيئة بالطريقة اللازمة، يعني باش تكون مهيئة بالطريقة اللازمة لازم تاخذ بعين الاعتبار باللي هاد النساء ما يحتاجوش فقط مكان للإيواء، ولكن يحتاجوا المرافقة، يحتاجوا بيرسونيل تبعهم، يحتاجوا مرافقة صحية، مرافقة سيكولوجية، قانونية إلى غير ذلك. أمل حجاج، أكيد تتحدثي على واش لازم يكون، بصح أنا حابب نعرف واش كاين اليوم، يعني أين نحن من كل هذا؟ اليوم واش كاين؟ حاب نقول لك بصراحة اليوم كاين اون سيتواسيون كاتاستروفيك، وكاين مطالب، وكاين بزاف ناشطين وبزاف يحاولوا يساعدوا، كاين بزاف ناس مواطنات يحاولوا يساعدوهم، ولكن لي مويان قلال بزاف. ما كانش مراكز الإيواء، كاين قوانين ربما مليحة ولكن ما راهيش تطبق بالطريقة اللازمة. الجهات اللي الدور نتاعها يكون يا اما تطبيق هذه القوانين يا اما استقبال هذه النساء، ما عندهاش التكوين اللازم، يعني كاين تدريبات مش بالكفايه. خاطر ماكش اذا تكلمنا على الشرطه او القضاء او على سلك الصحه، هذو كامل جايين من المجتمع الجزائري. نعم. اذا ما كانش عندهم تكوين سيستماتيك وتوعيه لازمه، وتوعيه لازم تخص كامل المجتمع الجزائري مش فقط هما، لازم مش راح نوصل. أمل مهمة جدا، مش كامل الناس اللي عندها علاقة واللي تقدر تغير الواقع هذا راح تغير بالطريقة الصحيحة ماشي بطريقة سطحية وفقط. وش كاين دركا؟ أنا بالنسبة لي كاين إرادة مجتمع مدني، إرادة جمعيات نسوية، إرادة النساء المعنفات، ولكن لازم يكون إصغاء أكثر، لازم يكون إرادة سياسية فعلية.
باش يتغير الواقع هذا. أمال وزيرة التضامن الوطني والأسرة وقضايا المرأة كوثر كريكو تحدثت البارح يوم الأربعاء يعني بمناسبة اليوم العالمي لمناهضة العنف ضد المرأة، وقالت أنه قطاع التضامن الوطني يعني اتخذ العديد من الإجراءات الاستعجالية بإطلاق أرضية إلكترونية واسمها استشارات أسرية لتلقي انشغالات الأسرة لا سيما المرأة قصد التكفل بها اجتماعيا نفسيا من قبل أطباء مختصين نفسانيين واجتماعيين. هل أنتم يعني كمجموعة مناضلين هل راكم تعملوا يعني مع وزارة التضامن؟ شوفي، انا كل مبادره نعتبر اي مبادره كانت صغيره ولا كبيره نعتبرها اذا كانت في صالح النساء المعنفات راح نقول بلي راهي مبادره مليحه ولازم تدعم ولازم كذا، ولكن المبادرات هذه كامل لازم اول شيء تتماشى مع الواقع. النساء المعنفات ما راهمش فورسيمون في انترنت يحوسوا على ارضيات للمساعده، ولكن عندهم اون اورجونس لازم يخرجوا من العنف، هذا اول شيء. ثاني شيء، هل رانا نعملوا احنا مباشره مع الوزاره ومع كذا وكذا؟ لا، بطريقه يعني اذا قارنا مع بقيه البلدان التعامل هذاك بيننا احنا وبين مؤسسات الدولة راهو متباعد فقط منا، ولكن احنا اذا رانا في جمعيات رانا راناش نددوا باش نكسروا مبادرات، رانا نددوا باش تكون مبادرات فعليه، لان عندنا علاقه مع ارض الواقع، عندنا علاقه مع هاد النساء المعنفات، واحنا احنا اصلا نساء عايشين كل المؤسسه كأن مشاهدات وفقط، وننتمي لنفس المجتمع ونفس الواقع. امل حجاج، سؤال اخير لو سمحتي اميره. المراه معنفه يعني تعنف دوكا هكا، واش تقدر دير؟ ليه من تعيط؟ وين تروح؟ دركا انا واش نقدر نقول لها اول شيء تحمي نفسها بكل الطرق، يعني مش حنرميها برك على وجهها نقول لها روحي ديري كذا وكذا وحنا مازال ما عندناش الامكانيات. يعني نحب نقول لها انا نقدر نمد الارقام نتاع اللي راني واثقه منهم باللي راهم يجاوبوا، كارقام المرافقه والاصغاء تاع شبكه وسيله. نعم. ارقام جمعيه فرد، رقم 1527 لوزاره التضامن راه يمشي، ولكن فقط من الثابت، ولكنه راه يمشي من 10 تاع الصباح ل 3 تاع العشيه. اذا كان حست عندها الامكانيه وعندها المرافقه اللازمه باش تخرج من هذاك العنف وما تستناش، لازم تخرج من هذاك العنف وما تستناش. مراكز الشرطه لازم يتوجهوا لهم، لازم يصروا، لازم يعرفوا باللي عندهم الحق انهم يديبوزيو بلانت، عندهم الحق انهم يصغى لهم، عندهم الحق ما وبالك القانون يحميهم. يعني هناك قانون يحمي، ولكن لازم تكون لازم نقولوا لهم في هذه التوعيه، نقولوا لهم ثاني الواقع انه لازم يكون عندك تهيئه نفسيه، تهيئ روحك نفسيا باللي تطبيق القانون لازمك تفرضيه. تطبيق القانون مازال ناقص شويه، لازمك تفرضيه، لازم والقوه هذه مهمه جدا، لان العنف يؤدي الى القتل، وما اذا ما وصلش للقتل اللي نعرفوه كقتل ربما تقتل هذيك المراه كل نهار نفسيا تحت العنف النفسي، تحت اي حياتها قاعده وحياه يعني حياه ميته. عده معنفات هن امهات، يعني كي نحكي بها راهي هي تتحطم، راهم اولادها يتحطموا، راهم الاسر تتحطم، راهم المستقبل قاعد يتحطم. شكرا جزيلا امال، راح تكون تكمله للحديث مع زميلتك سمية صالحي. شكرا امل، مع السلامه. شكرا سمية. قبل ما نتحدثوا على القوانين الرادعة، هل هناك فعلا توعية يعني في المجتمع الجزائري؟ هل هناك توعية بما يخص القوانين أو بما يخص وشنو هي الإجراءات اللي لازم تتخذها المعنفة؟ هل هناك توعية؟ أنا نظن باللي يعني الجمعيات النسوية والجمعيات اللي تهتم يعني بمناهضة العنف ضد المرأة تبذل يعني جهود، ولكن ما عندهاش الإمكانيات الكافية، ما عندهاش الفرص يعني باش تمشي للتلفزة وتمشي لكل القنوات اللي ممكن أنها توصل يعني الرسالة نتاعها والإرشادات نتاعها. فيه جمعيات عندهم مراكز إصغاء، هم يبذلوا جهد كبير، والصاغيات يعني لي زيكوتونت راهم يعملوا عمل جبار، ونحييهم على العمل نتاعهم اللي يقوموا، لأن تكون آذان صاغية ويعني وتتحمل يعني كل هذاك العبء، باسكو تمتص يعني كل هذيك المأساة، وشيء يعني أثر كثير على لأن الحلول وأمال يعني شارت على أن يعني صعب كثير لما ما يكونش عندك مراكز إيواء. احنا عندنا 2 مراكز إيواء تابعين لوزارة التضامن، 2 مراكز وطنية، ولكن
عدد الاسره فيهم الاسره دي ليلي عدد ليلي نقولوا تاع بوسماعيل تقريبا فيه 70. كيفاش يقدروا يعني يتكفلوا؟ هذا وطني. كاين واحد في مستغانم، كاين واحد ممكن راح يفتحوه في عنابه، والاخرين كامل سي سوا لو سامو سوا يعني ديار الرحمه. ولكن ديار الرحمه ولا مش مؤهله باش تتكفل، لان في البلدان اللي حقيقه داروا اجراءات وداروا استراتيجيات. احنا عملنا استراتيجي، يعني الدوله دارت استراتيجي ناسيونال، دارت استراتيجيه وطنيه لمناهضه ومكافحه العنف، ولكن استراتيجيه الميزانيه نتاعها ما كانش وحبست. يعني الاستراتيجيه داروها من 2006 حتى 2012 خلاص. شفنا باللي كان فيه برامج تاع تكوين تاع عند الشرطه ولكن هذا الشيء غير كافي. يفو انتنسيفيي يعني برامج تكوينيه، لان كي نشوفوا قلنا في البلدان اللي حقيقه صابوا الطرق باش يعالجوا هذه الظاهره، مروا على مراحل ووقت كبير، استاذ تطلب وقت كبير. دونك لازم يكون فيه وعي، لازم يكونوا برامج، لازم يكون باش يعرفوا وحده معنفه كيفاش كي تكون سو لامبريز، تكون تحت السيطره نتاع المعتدي ولا نتاع الهيمنه السيكولوجيه. الهيمنه يصعب عليها باش تخرج من دائره العنف. نعم. مش شيء سهل، الناس يعتبروا باللي سهل. وشفنا باللي حتى على مستوى العالم شفنا باللي الأمم المتحدة في 2014 قاموا بدراسة لتبين باللي يعني دراسة وقيل قاموا بها في أكثر من 80 دولة 80 بلد، يبين باللي 10% من النساء اللي يصرحوا باللي يديروا يعني دي بلانت، يصرحوا ويديروا شكاوي، وكاين 40 برك بالمئة من مجموعة يعني اللي عملت عليها هذا الانكيت اللي يعني يتكلموا في هذا المجال. يصعب كثير وحده تكون عرضه ستادير تبين باللي هي راهي مهانه وراهي تنضرب وراهي تنضرب. Vous aviez dit à un média qu'il y a une femme sur 10 qui parle de ça. Oui, absolument. Et ça, c'est une donnée mondiale. C'est pas ماشي حاجه خاصه لذا احنا الجمعيات اللي عندها مراكز الإصغاء ولا عندها خط نتاع إصغاء صديق تتلقى المكالمات، توجه ايفيدامون المراه المعنفه اولا كما قالت امال صديق احنا نطمنوها باللي هي ماشي هي المذنبه، هي الضحيه اولا باش تسترجع كامل القوه نتاعها وتعطي يعني ليستيم دو سوا يعني حب الذات وتحس باللي حقيقه هي راهي ضحيه ما راهيش مذنبه. نعم. صديق السلوكات هذو ماشي هي اللي كانت السبب فيهم، مش مسؤوله على هذا الوضع. ثانيا التوجيهات ولا الارشادات نقوموا بها يعني بالتوافق ولا مع الضحيه، هي اللي عندها، هي سيده القرار، هي اللي تعرف واش من خطوه تقدر تدير. ما نقدرش انا نقول لها هي تقدر تدير خطوه واحده وانا نقول لها نو لازم تديري. لازم كيما تكون المرافقه على اساس القدره نتاعها هي باش كيفاش تجابه هذا المشكل. تجابه اذا كانت في العمل كيفاش تجابه رب العمل، كيفاش تجابه الزملاء في العمل، اذا كان في البيت كيفاش راح تجابه، ومن بعد تشوفي الاجراءات كيفاش راح تخرج هي من الدائره نتاع العنف. حتى كي تكون عندها نقولوا الاستقلاليه الماديه، تكون عندها ممكن ما تكونش عندها ما نقدرش نقول الشجاعه، ولكن سي جوست بور دير سي با ان بروبليم دو كوراج باسكو ما تكونش عندها الامكانيات، النفوذ نتاعها ضعيفه بزاف، صديق باش تقدر حقيقه تسلك روحها صديق من الدائره تاع العنف اللي راهي فيها. دونك مراكز الإصغاء كاين باغ اكزومبل شبكه وسيله عندها رقمين، عندها لو 0560 100 و105 دونك 0560 100 و105، وعندها هذا تاع بيان سور النقال، وعندها ان فيكس 023 35 14 44 دونك هذا ثاني تقدر تتوصل بهم. كاين نقولوا اليوم كاين رقم جديد اللي راه اوبيراسيونيل نتاع اللي تابع الى الجمعيه الوطنيه للتخطيط العائلي لا بي اف، الجمعيه الجزائريه الجمعيه الجزائريه للتنظيم العائلي فوالا سي لو بلانينغ بالتنسيق ولا بالتعاون مع لو كرواسون روج
مع لو كرواسون روج عندهم رقم سادير وين مع الهلال الأحمر الجزائري. هذا رقم جديد نتاع 1005 ممكن أيضا سادير يتصلوا به باش يكون عندهم توجيهات. ولكن نشوفوا دي بسيكولوج يعني باسكو il faut des psychologues. Mais bien sûr ce sont des psychologues et des juristes. حسب التوجيه ممكن تمر على لا بسيكولوج باش pour déposer la parole تاعها باش تحكي على المعاناة نتاعها. nous on ne juge pas les personnes qui appellent en général يحكيوا على المعاناة نتاعهم. يصعب لازم تكون ممكن يكون plusieurs appels باش تكون مرتاحة. Et c'est déjà une victoire يعني d'en parler. Oui bien sûr. تنحي عبء على روحك. تنحي احنا علاش نحثوا دائما ونقولوا لازم تهدر حتى ولو ما تقومش بالإجراءات الأخرى ديجا تفاجئ على روحها. تحرر ديجا سي ليبيرات تحرر تخرج من هذيك العزله. وكي تبدا تهدر ديجا تخفف على على الضغط اللي راه فيها باسكو ضغط كبير. وهي تحاول كيفاش تصيب المخرج. وهي الباب الاولى الباب الاولى اللي تفتحت باش تحاول باش تصيب هي المخرج هي كي تهدر. تخفف على الاخصائيين يقولوا انه لما المعنفه تتحدث وكانها راهي تعترف باللي كاين مشكله بلي راهي لانه اللي ما تتحدثش ولا ما تخلي هذاك اللي دون ان نكران. سي فري لا فيرباليزاسيون ديجا هي اللي تزيد تقوي الوعي في كل حاجه كو سوا لا فيرباليزاسيون. حنا كيفاش نتحدثوا على هذه الاشياء ايضا باسكو اشياء جديده نقولوا ما اذا كان الفينومين هذا راه موجود منذ سنوات ولكن التكفل ما حنايا ما كانش عندنا صديق تكفلنا باسكو الواقع هذا اللي nous a interpellé nous a obligé nous avons recherché les voies et moyens باش كيفاش نعاونوا كيفاش نقدروا نرافقوا كيفاش نعاونوا وكيفاش ايضا يعني نرفعوا الستار على هذه الممارسات باش نخلوا كل الناس داخل المجتمع يعترفوا بلي هذه الممارسات كاينه باش pour lutter contre le déni باسكو النكران هو اصعب شيء هو النكران. انا نشوف كاين واقع معاش والناس تقول لك ما كاش منها الوغ كو كلنا على بالنا باللي العنف ضد المرأة يعني كاين في الجزائر وفي العالم. لأن العالم كي دار لو 25 نوفمبر داروا يوم عالمي لمناهضة العنف ماشي هكذاك لأن بيان سور هي جام على اساس كاين في لا ريبوبليك دومينيكان لي سور ميرابيل في الستينات سيتيرا اللي هما تم الاغتيال نتاعهم من طرف الديكتاتوري اللي كان رئيس انذاك. ولكن احنا نعرفوا باللي كاين العنف السياسي باسكو هما الاغتيال نتاعهم تم على اساس انهم كانوا يمارسوا السياسه وتمارسي السياسه دخلت في حقل اللي نورمالمون رجالي وذكوري بامتياز. دونك شغل رانا نتنافسوا مع الرجل. والعنف هذا كيف يجي على اساس اننا في داخل المجتمع الذكوري وفي المخيال نتاعهم يظنوا باللي احنا رانا ننافسوهم فيما يخص الامتيازات نتاعهم. الوغ احنا رانا نحاولوا كيفاش نصيبوا البلاصه نتاعنا. هذا مكان من دو بلاصه الغير ونحبوا تكون عندنا المكانه نتاعنا كي لا ميم بلاص كو نو كي يعني والاحداث في اطار يعني علاقه احترام نتاع كل واحد عنده بلاصته كل واحد عنده. لان هو يشوف باللي il est en train de perdre des positions داخل المجتمع الذكوري. فلما احنا نبدا نندد ولما نبداو نتقدموا سورتو باسكو اللي تتلقى العنف كي يشوفوا ريغاردي باغ اكزومبل يقول لك فيما يخص العنف الاقتصادي كسوا من طرف العائله ولا حتى من طرف التهجم على المراه اللي راهي احنا رانا تقريبا 17% يعني الارقام الرسميه حتى اللي نقولوا اللي يعملوا في القطاع الغير المنظم ما راناش اعداد كبيره. اي بورتون في التخرج الجامعي رانا 65% من حاملي الشهادات نساء. اوكي دونك وكي نبداو نخدموا يقول لك سي دي فولوز دونبا وداو لنا كاع الخدمه. احنا ماذا بينا يعني الدوله نتاعنا توفر الخدمه لكل واحد لكل راجل وكل مراه كل مواطن وكل مواطنه عندهم الحق في العمل عنده الحق باش يضمن صديق العيش نتاعو باش ما يكونش عنده تبعيه. كل واحد عنده الحق وكي نقراو باش نقعدوا غير في الدار ماشي باش ننافسوا الرجال ماشي باش ننافسوا الرجال حق ماشي باش ننافسوا الرجال كل واحد بالمكانه نتاعو كل واحد on est tous يعني on est tous des êtres humains de la terre يعني donc je vois pas normalement المجتمعات اللي تسيطر عليه العقليه الذكوريه ينشوف للمراه على اساس انها تشكل مصدر تهديد ليه. دونك وهذا في حد ذاته يعني احد العوامل الرئيسيه اللي تؤدي الى العنف اما اللفظي او العنف اللي يعني اللي يلحق للضرب او القتل في بعض الاحيان. صح باسكو هذاك الاحساس نتاعو لي جوستومون الاحساس بالتهديد
سازيغ الاحساس بالتهديد، ولا اذا كانت عندها شخصيه قويه باسكو كاين عندهم شخصيه قويه دونك اوغوزمون ماذا بينا كل واحد سادير بني ادم كامل لازم تكون عنده شخصيه قويه سادير باش يقدر يحمي نفسه يحمي الذات يعني. عنده وعي وعنده فوالا دونك يحس هكذاك دونك صافي راهي تنافسوا صافي راهي تهدد الهيمنه نتاعو. هذا هو المشكل، راهي تهدد الهيمنه نتاعو وتهدد الموقع نتاعو داخل المجتمع. علاش يقول لك اضرب مرتك الا هي الا انت ما على بالكش هي كان واحد العباره اللي تقول اضربها اذا انت ما على بالكش هي على بالها، اذا انت ما على بالكش وعلاش هي حتى تفهم وعلاش هي على بالها. يعني كاين واحد المثل ايتترا. دونك حنايا كاين داخل المجتمع، والمجتمع هذا يتغذى كل ما هو عنف رمزي. العنف الرمزي ثاني يلعب، نقولوا العنف اللفظي على بالنا، ولكن العنف الرمزي يلعب دور كبير. سيدي العنف الرمزي هذاك اللي يقلل من شأن المرأة. لما تقول نتايا المرأة بقرة ابليس، لما نقولوا في الشرق يقولوا كرمك الله، يعني كاين اشياء لحد الان يعني كاين المرأة حاشاك يعني كيفاش تقدر نتايا غدوة تبني عند الطفل تبني مواطن يعني اللي راح يحترم المرأة، يعني يحترم الأخت نتاعو، يحترم قبل ما نديرو سمحتوا ما عندناش اتصال، لازم بوز مي جوست افون سا باسكو حلات القصرة سي تري اوتيل. كاين ثاني اللي يقولوا لازم نحترموا ثاني الراي تاعهم، اللي كنا هضرنا على التخوف يعني من مرأة تسرق لك بلاصتك ولا في مجال العمل. كاين اللي يقول لك يعني نساء اللي ريكروت باسكو جوستومون سي دي فام، باسكو سي دي فام جولي، ولا كاين اللي انا قريت واحد عنده اون بواط، وحده قالت له جابت له يعني ان ريكروتمون، قال لها جيب لي وحده شابه باسكو شريت صالون شباب. Donc ça existe, يعني المرأة c'est considéré comme un objet. Exactement, ça existe donc et ça a une place dans le marché du travail. كاين رجال يقول لك انا ما لقيتش بلاصتي، عندي des aptitudes, عندي des diplômes, mais les employeurs préfèrent prendre des femmes parce que justement c'est des femmes. Et on est peu nombreux à travailler. De toute façon, sur cette question, nous avons mené une campagne déjà en 2002 contre le harcèlement sexuel, ضد التحرش الجنسي في اماكن العمل. يعني تم نقولوا توجت هذه الحمله باصدار قانون في 2004 اللي جرم التحرش الجنسي. فاحنا l'article 341 bis du code pénal. Absolument, l'article 341 تاع 2004 اللي زاد تعدل في 2015 وسع نطاق نتاع اللي جرم التحرش الجنسي. بس كان في 2004 يجرم التحرش اذا كانت علاقه العمل علاقه تبعيه سادير بين الرئيس والمرؤوس. فاليوم خلاو هذيك البند هذاك، ضافوا له بند واحد اخر ايا كان، يعني في 2015 ايا كان، وزادوا شدوا العقوبه، وايضا بيان سور وسعوها حتى فيما يتعلق بالتحرش في الفضاء العام. فهذا اعتراف ايضا، كاين اجماع داخل المجتمع الجزائري اللي يعتبر خلا كلوز دو باردون حاجه اخرى جايه ماشي في التحرش الجنسي، ما كاش لا كلوز دو باردون تاع لي با فيني من هذا الارتيكل هذا. لا ماشي الارتيكل تاع التحرش الجنسي، لا كلوز دو باردون جايه فيما يتعلق بالعنف الزوجي. في العنف الزوجي اللي جات لا كلوز دو باردون اذا كان هما يعتبروه، انا ما نعتبرش بس كان انايا واحد ديجا اللي يسبني مام يسبني هكذا سبه شغل نعتبروها حاجه يعني ماشي مهينه. انا كل هذه الامور كل هذه الافعال انا نعتبرها عنف. ما كان واحد عنده الحق باش يشتمني ولا يسبني ولا يقلل من شأني ولا انكور موا يضربني ولا دونك هادو كامل اشياء. يعني يقول لك اذا كان من بعد فيه صفح يعني اذا عفات له اذا سمحت دونك تسقط المتابعه. وهذا الشيء احنا ندو يعني بقوه، وحبينا هذا الصفح هذا لازم يتلغى من قانون العقوبات، لان نعرفوا باللي المراه خاصه المراه تتعرض الى ضغوطات. وكما قالت لودميله ما كاش واحد اللي ما يقولهاش الصبري وعندك اولادك وما كاش راني ما نضربش، دوك تعاود تتراجع هي حتى ولو هي تتسامح. بصح لازم وكيل الجمهوريه ما يتسامحش، لانه هو حامي المجتمع وحامي الافراد. فكيفاش نقدروا نديروا قانون لمناهضه العنف ومن بعد نفتحوا الباب كاين تناقض. نفتحوا الباب باش للتسامح ولا الصفح،
باش من بعد حتى الكلمه نتاعها تولي ضعيفه وتولي لا عقاب لامبونيتي صافي رانا نقننوا لامبونيتي وهذا مرفوض. احنا لا كلوز دو باردون احنا رانا رافضينها وحابين يكون القانون مبني على نولوا للقوانين. نروحوا لفاصل لانه خلاص الجزء الاول حلات الهضره. نروحوا لفاصل صغير وبقاو معنا على 021 78 24 45. ربما الا كانت وحده فيكم او تعرضت للعنف تتصل بنا اون بو غاردي لانونيما يعني نتحفظوا على المعلومات نتاعك. تحكي لنا ربما حتكون بدايه انك تعترفي بلي نعم هناك وجود مشكله ربما راح تلقاي الدعم والمساعده. نروحوا لفاصل ونعاودوا نولوا بقاو معنا. Amis auditeurs de Radio 1 مرحبا بكم من جديد في الشوط الثاني من مرانا الساكتين. الحصة تاعكم اللي درناها لكم pour garantir la liberté un peu d'expression. J'appelle Marana Saktin la garante de la liberté d'expression et la protectrice de la pensée des Algériens dans ces temps où la liberté d'expression peut nous amener en prison. Avec nous, Madame Soumia Salhi, merci beaucoup pour tout ce que vous faites et tout ce que vous dites. حلات القصرة معك. أنا حاب نهضر لك على الاتفاقية 190 التي اعتمدتها المنظمة العالمية للشغل في 2019. تنص على ماذا؟ مليحة هذه باسكو احنا جوستومون رانا نعملوا عليها على مستوى اللجنة الوطنية للمرأة العاملة. واش نقولوا باللي احنا واش نطالبوا ب فضاء يعني فضاء العمل اللي خالي من العنف ضد المرأة. وإيفيدامون في 2019 كما قلت اعتمدت المنظمة العالمية للشغل اتفاقية هذه 190 وتوصية تابعة لها 206 لمناهضة العنف والتحرش الجنسي في أماكن العمل. هذه الاتفاقية راهي تقدم حلول ناجعة لمعالجة ظاهرة العنف وايضا في فضاء العمل داخل العمل وخارج العمل وايضا حتى العنف الاسري. دونك راهي وسعت يعني النطاق نتاع معالجه وتوفر السبل نتاع الحمايه والوقايه. حنايا كي قلنا هذه المناسبه تاع 25 نوفمبر هي يعني فرصه سانحه باش نطالبوا احنا من الدوله الجزائريه باش تصادق على الاتفاقيه باش من بعد نزيدوا نشوفوا كيفاش يكونوا الاجراءات من اجل تفعيل هذه الاتفاقيه. العالم كله صادق عليها والعالم كله نقابات وارباب العمل اللي صارهم يخدموا اليوم من اجل يعني التصديق على هذه الاتفاقيه باش تدخل داخل الترسانه القانونيه الجزائريه نضيفوها الى القانون. نقولوا حنايا ماشي قانون تعديل نتاع قانون 2015 قانون العقوبات 2015 اللي هو يكفل يعني ببعض اشكال العنف المسلط على المراه. هل يمكننا يعني الحديث عن بعض من هذه الحلول الناجعه؟ الحلول هذه اولا الاعتراف ان في عالم الشغل فيه عنف وفيه تحرش ولازم نقوم بإجراءات من أجل التكفل بهذه. احنا كنا ديجا على مستوى لجنة المرأة 2017-2018 عملنا حملة وطنية وشاركوا فيها يعني عدد كبير من النقابيات ومن النقابيين. أول مرة يعني كانت ندوات يشارك فيها عدد كبير من الرجال. كان بكري لما يتعلق الأمر بندوات خاصة بالمرأة يقول المرأة النقابية ولا المنخرطة هي اللي تروح. لا، المرة هذه احنا اندهشنا يعني حقيقة وباللي شاركونا حتى في النقاش باش نصيبوا جوستومون لأن قلنا المشكل هذا هو انشغال نقابي لأن في فضاء العمل النقابة عندها دور والمرأة أيضا لازم تلعب دور. لأن لو عليه احنا حبينا من خلال لجنة المرأة أننا يعني نحثوا أكثر المرأة باش تكون متواجدة بقوة في النقابة وتكون أيضا نحاولوا كيفاش نرافقوها ونشجعوها على الانخراط في الانتخابات باش لما توصل هي يعني للهيئات والهياكل هي توصل للانشغالات ايضا نتاع المراه. اذا غابت المراه غابت الانشغالات وتشجع يعني كامل النساء. لا، اذا غابت الانشغالات نتاعها لان الرجل ممكن يكون شويه يعني يحس يعني ولكن كما يقولوا ما تحس بالجمره غير اللي يحس عليها. اولا يعني يساجي دو ريبريزونتاتيفيتي يعني التمثيل لازم يكون لازم التمثيل باسكو c'est une façon de lutter contre la discrimination. لازم يكون التمثيل باسكو هذا الشيء اللي يخلينا ان نقوم باجراءات باش نسهل
يعني للمرأة ولوجها إلى مناصب المسؤولية ومناصب صنع القرار. إذا نديروا دائما الاجتماعات نتاعنا في الليل ونديروا حوايج غير بيناتنا رجال، ما نقدروش نمكنوا المرأة، باسكو المجتمع مازال يحمل المرأة العبء نتاع باش توفر وتوفق بين المهام نتاعها المهنيه والنقابيه والسياسيه اذا كانت تمارس السياسه مع الوظيفه نتاعها صديق المجتمعيه. الوظيفه نتاعها المجتمعيه باش نبقاو دائما في النمط نتاع الادوار والذكوريه، كيفاش توزع الادوار، لان الاب ايضا يلعب دور مهم مطالب صديق باش ماشي باش يتقاسم، باش يلعب الدور نتاعو ايضا في تربيه الاطفال، في الشؤون المنزليه، في اشياء كثيره لازم نتقاسمها. هذه هي يعني المساواه. فاذا كانت الامور هذه ماشي متوفره يصعب كثير على المراه انها يعني تزاول النشاط نتاعها المهني وتزيد تكمل في النشاط النقابي. دونك لازم اجراءات صديق وفيها يعني au lieu de normaliser la violence on normalise la présence de la femme dans les lieux de travail. Absolument. نروح نشوفوا دينا مقبله نبض الشارع، كنا مع لودميلا عكاش وطارق، donc on a pris un peu le pouls de la street, de la rue concernant ce sujet. نروح نشوفوا مقطع ونعاودوا نولوا. لا بروميير دي شوز الرجال عندهم كما قلت لك مفهوم غلط على الرجوله. دوزيام دي شوز بالك المراه تسكت بزاف على حقها، خوفا بالك من نظره المجتمع، خوفا من نظره العائله والمجتمع، وانتو بالك تخاف تقول لك ما نصبر على اولادي مثلا. الرجل هو الرجل اللي يحتوي المراه، اللي يهتم بتفاصيلها مهما كانت تافهه، بالك اللي يكون السند ديالها، اللي يكون خوها، اللي يكون باباها، يكون ماشي العكس، ماشي هو اللي الرجل هو اللي يكون مع المراه ضد الحياه، ماشي اللي يكون هو ضدها اصلا. نو باسكو تلقى مام الغضب تاعو ماشي اتجاه المراه هذيك، بالك الضغوطات الخارجيه، بالك الضغط في العمل، بالك الضغط في مع العائله الكبيره، يجي يفرغ زعفو في مرتو، في ولادو، في سي با فورسيمون زعما وزعفان عليها، ولا كيما الرجل يمارس العنف تاعو ضد المراه، مام المراه تمارس العنف ضد الرجل. والعنف ماشي فورسيمون الضرب، ولا العنف يقدر يكون مام كلام. بيان سور ديجا لو فات اللي تحتقروا بالكلام، تقدر تحقروا بالنظره تاعها، تقدر تعايروا، تقدر هذا كاع عنف، ماشي العنف غير بالضرب. نحولوا الحوار اهم حاجه. اقتصاد اليوم العالمي العنف ضد المراه، احنا على كل حال احنا ضد العنف يعني بكل الاشكال، سواء للرجل سواء للمراه، لانه احنا ديننا الحنيف الاسلامي هو يعني ينصحنا ويورالنا واعطى حق للرجل كما اعطى حق للمراه. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك استوصوا بالنساء خيرا. ومن بعد سئل الرسول صلى الله عليه وسلم قال شكون واحد صحابي سال الرسول صلى الله عليه وسلم قال شكون خير صحبتي يا رسول الله، شكون يكون صاحبي كاع خير يعني في الانام في الانسانيه، شكون يكون هو اقرب ليا وصاحب ليا. قالوا الرسول صلى الله عليه وسلم قال له امك، زاد عاود ثانيه لا دوزيام قال له امك، زاد لا تروازيام قال له امك. يعني الام راهي حاجه كبيره. والشاعر يقول لك الام مدرسه اذا اعددت شعبا طيب الاعراق. لو كان الام تكون يعني تربي حقيقه والزواج مبني على اساس صحيح، تفاهم المراه والرجل، يعني يخرج مجتمع يعني منسجم ومجتمع متخلق مربي وكذا. شوفي 45 انا لو كان ما يكونوش 45,000 نقول حاجه قليله، باسكو علاه رانا شفنا المراه الجزائريه واعره. شوفي ماذا بيا المراه مستقيمه والراجل مستقيم، جو سوي بور، مي كيما هكذا خلوطه في دار بوعلام ولا غير نقول لك حاجه غير نمضيه ونورمال ونروح نجوزها نكملها حياتي اللي كان في سركاجي نورمال كاع. Voilà, c'était le pouls de la rue. شفنا يعني آراء مختلفة. كاين اللي يقول لك il faut qu'on agisse en tant que personne, en tant que cerveau, en tant qu'esprit, avant de nous considérer par nos sexes, إن صح التعبير. وكان اللي شفنا يقول لك المرأة الجزائرية واعرة ولا réponse la seule réponse à ça c'est la violence يعني. قال إنه نمضيه ونجوزه لها، يعني يتحدث على القتل يعني بكل أريحية يعني. نحينا باساجي beaucoup plus violent mais voilà on peut pas faire passer des messages super violents.
ça se fait pas dans la déontologie et l'éthique journalistique. Est-ce que معنا مكالمة هاتفية؟ معنا سارة علام من تجمع نساء قسنطينة. مرحبا بك سيدتي الكريمة. Merci. Comment ça va? On va le faire en français. Merci, ça va être francophone. Non, ça va pas être francophone. On le fait en anglais. Let's do it in English if you can. لا نحب نحكي بالدارجة. يا نحكوا بالدارجة. احكي. كيف الحال سارة؟ صافا دونك سمعتكم تحكيوا على قوانين. نعم. في القانون الجزائري عندنا قوانين اللي راهي مع المرأة وعندنا قوانين اللي راهي ضد المرأة. بالنسبة للقوانين اللي تساعدنا احنا كنساء نلاحظوا انه ما كانش تطبيق، ما كانش زعما في ارض الواقع ما كانش هذاك التطبيق اللي كي تشوف الماده تنخلع زعما تقول باللي واو القانون تاعنا فيه مواد اللي تحمي المراه، ما كي تجي نعم. الواقع ما كاين والو. وهذا يخص جميع الميادين، يعني لا لوا ني با ابليكي اون الجيري. Il y a un gros problème de justice. على القضيه النسويه. نعم. علاش القوانين هذيك ما راهيش مطبقه مع انها كاينه؟ باسكو المشكل ثاني مجتمعي، كاين مشكل قانوني كاين مشكل مجتمعي. عندنا في المجتمع تاعنا ثقافه العنف اللي جايه من التربيه القائمه على عدم المساواه. احنا منين نكونوا صغار يقول لك راجل ما يبكيش، المراه لازمها تسترحل، المراه لازمها تدخل بكري، راجل عيبو جيبو، المراه لازمها دير 1 2 3 4، الراجل ما لازم يدير والو. كي نكبروا نوليو نقبلوا، باسكو لازم نفهموا هذا العنف منين يجي. نعم. نكبروا نوليو نقبلوا كانه المجتمع الى بخي راهو واجد باش يشوف طفله تعنف عليها. الطفله كي تعنف الحاجه الاولى هي واش كانت لابسه ولا وين كانت الدور ولا واش دارت باش قتلوها ولا باش ضربوها، وكانه مبرمج. اكزاكتومون كانه مبرمج. دونك عندنا التربيه الذكوريه هذه والتربيه النسويه ثاني سي امبورطون باش النساء يعرفوا يعني الحقوق تاعهم. كاين بزاف النساء ما يعرفوش الحقوق تاعهم، ما يعرفوش، ما عندهمش الوعي هذاك. هذا هو الشيء اللي يخلي شويه يخلي بزاف التطبيق تاع القانون مستحيل. انت كفرد ما ماكش قابل القانون هذا ولا ما على بالكش به ولا ما عندكش الوعي اللي يخليك تطبقه، دونك كيفاش حبيت يكون مطبق؟ هضرتوا على كلوز دو باردون. الحاجه اللي نشوفها انا خطيره جدا. علاش نرجعوا للتربيه؟ باسكو كي نقولوا احنا الصفحه عن الجاني، ديجا المراه في الجزائر ماهيش حره. باش توصل المراه لدرجه انها ترفع شكوى ولا دير بلان ضد راجلها ولا ضد خوها، ديجا راهي كسرت واحد 1000 حاجز. نعم. ما راهي وصلت ديجا رمي، كسرت العيب، كسرت الحرام، كسرت الحواجز المجتمعيه، راح تواجه 100,000 مشكله. دونك هي ديجا كي توصل المحكمه وتشكي باش نوصل الصفحه الجاني يجيوها لا عيب، لا خوك، لا واش يقولوا عليك الناس، هذا راجلك، معليش خلي كل شيء في الستر. هذا يعني من باب الصلح كما نقولوا حنايا. مي اسكو هذا صلح في الحقيقه؟ ماهوش صلح، او هذا هضم يعني لحقوق المراه؟ اكزاكتومون مش غير هضم، باسكو الصفحه عن الجاني سورتو في مجتمع كيما تاعنا المراه ماهيش رايحه تصفح، راح تكون كاينه اون اوبليغاسيون يحتموا عليها انها مملكه ما يجيش عبد يقول لها سامحي. هي مجتمعيا راهي مبرمجه ديجا، الشكوى هذيك راهي دارتها كونتر كور، دارتها بالسيف. ويعني ابخي لو باردون كي تعاودتوا ليه العائله تاعها يعني سي انكور بلو غراف، بالك تحس روحها موان شيزال، باسكو تكون كيما قلتي انت كسرت يعني بزاف لي باغيير. دونك راح تكون النظره تاع العائله عليها راح تكون يعني ماشي مليحه. خلينا من نظره العائله، باسكو هي كي توصل تشكي ديجا النظره تاع المجتمع تاعها كامل ماشي مليحه. نعم. مي الصفحه عن الجاني راهو غراف، باسكو راح نوصلوا تبرير الجريمه. سارة شغل يولي عنف مبرر. نعم. سارة كاين مبدا في الدعوه العموميه اللي تبقى مستمره حتى ولو كان تخلى يعني الطرف المدني عن الشكوى، تروح هاد يعني هاد الدعوه تبقى مستمره. لكن يعني هذا المبدا هو يعني معمول به في العالم الا دوليا الا في الجزائر. ربما هذه عندها علاقه بمبدا الصلح كذلك. صح، مبدا الصلح هل هو مبدا حقيقي؟ هل مبدا الصلح راهو حقيقي؟ هل المراه صح سامحت ولا تصالحت ولا كانت كاين عليها ضغط؟ نعم، حتى يعني إذا في حالة ما إذا المرأة تنازلت عن الشكوى، ربما هو المفروض أن الشكوى تتواصل حتى ولو كان يعني الطرف المدني اللي هو المرأة المعنفة تتنازل عن الشكوى. يعني كشغل نتخلصوا من المرأة.
نعم شغل يفر بالجريمه تاعو. حاجه خلاف ثاني تاع الزواج من المغتصب. نعم اللي عندنا هنا هذه كارثه، يعني كارثه، حاجه خطيره جدا. ونرجعوا ثاني للمجتمع كي تصرى فضيحه ولا واحد يغتصب وحده ولا نروحوا ديريكت انه شغل اللي يروح يغسلوا زعما الشرف تاعهم سوا ديزون يقولوا يسترها، زعما يقولوا يسترها يزوج بها سي تروف، والقانون يسمح له يعني خلاص. ما تلقى روحها في وضعيه وين لازمها تدي الانسان اللي تكرهو بالك لو بلوس في الدنيا واللي عندها ديجا ذكريات اليمه، باسكو الاغتصاب راهو تجربه وحشيه ما ينساهاش الانسان طول عمره سواء يكون راجل ولا امراه. تلقى روحها انها نون سولمون زواج اجباري، دوزيامون راح تدي واحد اللي تكرهه واللي ماهيش قابلته ولا الجسم تاعها ولا المخ تاعها قابله. يعني والولاد ثاني اذا كان الولاد يكبروا في محيط يعني سيء. فوالا هذه سكي كونسيرن القانون. نعم. حاجه خلاف عندنا العنف ضد المراه في الجزائر ما راهوش برك عنف كما بالمفهوم المتعارف عليه في المجتمع، حتى نشوفوا عينها زرقاء ولا حتى نشوفوها مضروبه ولا حتى نشوفوها مقتوله. نعم. بس كاين عنف نفسي، كاين عنف. انا نعتبر المراه عندنا في مدن داخليه ولا بالك حتى في المدن الكبيره المراه ما تقدرش تروح تقرا من ذاك في الجامعه، باسكو الجامعه مش في الولايه تاعها، ولا ما تقدرش تقرا. يعني نحكي لك على ديكاريال شفتهم، المراه ما تقدرش تروح تقرا في الجامعه باسكو سوا ديزون يبونس باللي الجامعه فيها حوايج مش ملاح. المراه ما تقدرش دير سبيسياليتي تاعها باسكو دارهم سبيسياليتي اللي تحلم بها، باسكو دارهم ما يخليوهاش دير هذاك الاختصاص ولا ما يخليوهاش تخرج من ولايتها باش دير الاختصاص اللي تحبو. انا نظن هاد يعني الامور تتغير غراس على الانترنت. جو بونس لي نوفيل جينيراسيون راهم يعني يتحرروا من هاد القيود. لا سي با كاين بزاف بنات راهم يفون دي بما انكم تحدثتوا على الجامعه وانه المراه ما تدخلش الجامعه، ذكرتوني بحادثه كانت اون فيديو خرجت في مواقع التواصل الاجتماعي لطفله صغيره ربما مولات 4 سنين ولا 5 سنين تتعرض للاغتصاب. ما يهمش الا كانت يعني في الجزائر او خارج الجزائر، الا انه التفاعل ولي كومونتير تاع الناس تحت هذا لا فيديو يبرروا يعني باي طريقه. يعني كاينه كومونتير اللي تعاود بزاف انه هاد الطفله تستاهل حتى ولو كان ذكر هي ضحيه، لكن سيغمون لو كان كبرت كانت حتدخل جامعه وكانت حتولي كذا وكذا وكذا. اما مزيه يعني ملدك تعرضت لهذا الشيء يعني لانه تستاهل، لانه كانت حتكون تولي جامعيه. وكلمه جامعيه يعني تعاودت في لي كومونتير بشكل فظيع. اكزاكتومون. يعني ولا لفظ شغل ولا لفظ سيء، وكأنه راح هاد الطفله راح تولي جامعيه، هاد الطفله راح تولي جامعيه، وكأنه يعني ويعني هاد لي كومونتير سي لا فيريتي باسكو كيكون واحد ديغيغ ان ايكران يسو لاش يدي فريمون سكيل بونس. جبرات سمحهم يقولوها. نعم ما كاش يعني القيود الديونتولوجيه اللي ما تسمح لهمش يقولوا هاد العفايس. دونك سي لا فيريتي سا ريفلات اون فيريتي. ميرسي بوكو ساره، يعطيك الصحه. زيدي حاجه زيدي. ما عندكش حاجه تزيديها؟ بزاف حوايج نزيدهم. تفضلي صاحبي بسرعه من فضلك. الجمعيات النسويه ومراكز الايواء اللي كاينين باش يستقبلوا النساء المعنفات راهم كاينين جوست او نيفو دالجي. نعم. سو كي ني با بيان باسكو حنايا تعاملنا مع نساء وين لازمهم شغل اون اورجونس تكفل ايواء وما لقينا لهمش. ما كانش مراكز ايواء كاين غير في الجي. نعم. كونفينمون ديرنييرمون مع الكونفينمون مع الحجر نساء ما كانش وين يروحوا، النقل ما كانش تما حتى ولا كان لقينا لهم بلاصه في الجي وين ديجا راهم سور شارج. التنقل بين الولايات ممنوع، ما عندهمش كيفاش يروحوا. نعم. لو كانوا مراكز ايواء ولا يعني وين يروحوا نساء هادو ونيفو دو لور فيل كانت حتكون خير. حاجه اخرى ثاني لي كوليكتيف دو فام كيما عندنا كوليكتيف دو فام دو كونستانتين ما عندوش بزاف من اللي مشى. انا حابه الجمعيات النسويه ولي كوليكتيف دو فام ما يكونوش غير في العاصمه ولا في الولايات. علاش ما تتحدوش يعني على في الاتحاد قوه، وعلاش ما تتحدوش كامل لي زاسوسياسيون؟ سي سكون اساي دو فير مي الوعي ولا الثقافه ولا الامكانيات ما كانش بارتو. نلاحظوا بلي في العاصمه وشويه مدن مي انا حبيت ولا حبينا اون طونك كوليكتيف كو تتعمم الظاهره يكونوا كاينين دي كوليكتيف او دي اسوسياسيون فيمينيست في الجزائر كامل سو كي فا ايدي لي فام. وي فوالا. ميرسي بوكو ساره.
اوكي ميرسي. خلاص بزاف. شكرا. عندنا d'autres appels. Merci beaucoup, c'était très utile. Je vais y arriver que d'échanger avec vous. Vous pouvez faire de même sur le 021 78 24 45. On va marquer une petite pause et on revient tout de suite. Un sondage qui m'a rappelé comme la kilada تحت le live Facebook, la violence à l'égard des femmes sont en augmentation. Selon vous, qu'est-ce qui est responsable? Je suppose la société, les mentalités, l'école ou des lois plus sévères. Les femmes ne doivent plus se taire et sans avis. Donc vous votez. نعطيو لكم الرأي السائد في الدقائق الأخيرة تاع عدد اليوم. De Radio M aficionado de Marana Saktin, marhaba bekoum, stylo déchiqueté les gars, stylo, c'est pas grave, on a une primaire. Marhaba bekoum, merci beaucoup Amir, marhaba bekoum min jadid fi hissatkom, la garante de la liberté d'expression et la protectrice de la pensée des Algériens en ces temps où la liberté d'être n'est plus. En Algérie, c'est difficile d'être un être humain, yani adi. Et on va reprendre un peu le pouls de la street et de la rue concernant le sujet d'aujourd'hui. On a d'autres vidéos, nous pour en débattre. Oui, bien sûr qu'il existe depuis plusieurs décennies. Et ça serait bien si on pouvait combattre ce fléau qui est très répandu. Et je crois que comment dire, ça fait partie de notre culture. Pour eux, la femme, c'est tout à fait normal qu'elle reçoive des coups pour n'importe quoi. Donc, et les femmes qui, je ne sais pas, pour eux c'est un sujet tabou, donc elles n'en parlent pas. Donc voilà. Donc il faudrait créer des associations qui combattent ce fléau. Avec, notamment, il faut qu'il y ait des centres d'appel pour pouvoir communiquer avec les femmes. Voilà, créer un numéro. Voilà, exactement. Dès qu'il y a quelque chose, je sais pas, soit ça se passe, soit je sais pas, la personne elle est violente, elle n'a pas encore passé à l'acte, mais ça se peut qu'elle le fasse. Voilà, il faut prévenir, voilà, avant que ça se fasse. Violence verbale, oui, bien sûr. On en souffre toutes. Voilà, mais. Est-ce que ça s'aggrave ou là ça se tasse un petit peu? Non, ça s'aggrave. Je vois même des jeunes, des adolescents de 12 ans, 13 ans qui osent parler mal aux filles. Voilà. Donc c'est choquant. Chose qui n'existait pas il y a quelques années. Bon, je n'ai que 24 ans, mais voilà, de ce que j'observe, c'est ce qui me choque le plus. اولا شكرا سيدي، سؤال في محله، وكان لازم نكثروا منه بزاف هاد لا كيستيون في نوتر سوسيتي باسكو طغات بزاف، لانه هاد العنف ضد المراه اصبح ينتهك حقوق الانسان. المراه لو كان نستدلوا بالاحاديث النبويه الشريفه للنبي عليه الصلاه والسلام وصانا ونصحنا بزاف المراه وفقا بالقوارير، كان وين يروح يوصيها المراه؟ اكثر الاحاديث تاعو كانت اتجاه المراه، الام، الابنه، لانه على باله هي ضعيفه، البنيه تاعها ضعيفه حساسه، وصانا انه نحترموها، أن نقفوا معاها. ولو كان نجاوبك على اهم اسباب علاج هذا الحد من هذا المشكل، نقول لك باللي ينعدم في المجتمع العربي عموما الحوار هو اساس المشاكل. لو انه كل زوجين يتحاوروا ويناقشوا المشاكل تاعهم يتلاقيوا، راح متاكده انه يلحقوا الحلول. نشوفوا احنا بزاف في المجتمع تاعنا انه الزوج يخبط الباب ويخرج، الزوجه ترفد روحها تروح عند دارهم، ما كاش هذاك لو ديالوج. باغ كونطخ لو كان هذاك لو ديالوج يلقاو حلول. فوالا هذا واش نقدر نوصي. مام الجمغ بيان لو كان المراه يخلوها تشارك في صنع القرار. On est de retour pour parler d'un sujet très compliqué, très complexe. ما نقدرش نفهموه يعني غير à travers une seule émission. العنف هذا كيفاش نقدروا نفسروها استاذه؟ يعني est-ce que c'est une frustration chez l'homme? Est-ce que c'est un vide? Est-ce que c'est la société qui ne donne pas يعني des occupations? Parce que quand on violente quelqu'un ou là, c'est qu'on a le temps pour le faire. Si on était tous occupés à construire une meilleure société, يعني on n'aurait pas ces problèmes là. Est-ce que c'est une frustration chez l'homme que de violenter une femme باش يحس روحه يعني vivant? C'est sûr que c'est l'expression de sa domination. C'est-à-dire لازم يبين باللي راه يهيمن، باللي كي يتربى باش يكون راجل. كي يكون راجل لازم يستعمل هذه الوسائل باش يثبت الرجوله نتاعو، يثبت الهيمنه نتاعو. دونك عليها بلو اون افونس نشوفوا باللي بلو اون افونس بلو اون ريسوا دي كو، باسكو
لي زافونسي نتاعنا كسوسوا على مستوى في الدراسه ولا في العمل ولا حاجه. قلت لك مع الاول قلت لك راهي تهدد الامتيازات اللي يمنحها المجتمع الذكوري للرجل. نعم. سادير دونك هو يحس باللي الوغ حنايا الهدف نتاعنا هو باش نكونوا مع بعض، نكونوا متساويين، من ندي له حقه ما يدي لي حقي، هو يحترمني وانا نحترم، هو عنده كرامه وانا عندي كرامه. دونك واش تقول للاخت؟ وثلاث مرات العباره نتاع لو ديالوج لازم يكون الحوار سادير هو تناقش. من آلية سادير من أجل حل النزاعات، حل المشاكل، نقدروا يعني نتفاداو كل هذه الأشياء، هذا العنف إتسيتيرا، إذا لجأنا إلى الحوار البناء، الحوار اللي نفهم الموقف نتاعك وتفهم الموقف نتاعي. إذا غلطت أنت لازم توصل باش تعترف باللي راك غلط، ولا غلطت أنا أيضا لازم نوصل باش نعترف. إلا أنا شفت باللي كسوسوا في المداخله نتاع امال ولا كسوسوا في المداخله نتاع ساره اللي حنا نتكاملوا. انت قلت وعلاش ما راكوش متحدات؟ حنايا ديجا الاشتاق نتاعنا نقولوا تحيا وحده النساء ضد العنف والحقره. نعم. رانا متحدات اكثر من 22 جمعيه اتحدت اليوم واتحدت البارح واتحدت في اطار الحراك واتحدت يعني عملنا لقاءات وطنيه من شهر جوان تاع 2019 عملنا لقاءات في بجايه، عملنا لقاء بوهران، عملنا لقاء بتيزي وسو. سادير رانا نحاولوا كيفاش جوستومون نكثفوا الجهود ونحاولوا كيفاش نسنوا استراتيجيه باش نجابهوا ونواجهوا كل هذه الاعتداءات، كسوسوا الاعتداءات ولا العنف المؤسساتي، باسكو حتى قانون الاسره المنبع نتاع العنف ايضا قانون الاسره. نعم. اللي هو عديم المساواه، اللي هو راه يكرس الديمومه نتاع اضطهاد المراه ويكرس دونيه المراه. دونك رانا نطالبوا بإلغاء قانون الأسرة وسن قوانين مدنية لتكفل يعني الحقوق نتاع كل فرد داخل الأسرة. ثانيا سارة تحدثت على الحرمان. سي فري كاين علاش نتحدث القانون تاع 2019 بايزوب يتحدث على العنف الاقتصادي. هذا يعني واقع معاش، ماشي حاجه رانا من الخيال نتاعنا ولا احنا لما نطرقوا الى حاجه ولا لما نقدموا مطلب نقدموه على اساس اننا درنا تشخيص نتاع الواقع، دياغنوستيك وشفنا باللي واقع on a été amené à reconnaître qu'il y a une réalité اللي هي مجحفة في حق المرأة. وهي راهي تضرب سادير عرض الحائط ولا تضرب طموح نتاع المرأة في مسارها نحو المواطنة ولا مسارها المهني ولا. دونك الحرمان هذا من التمدرس باغ اكزومبل، الحرمان بس يعتبر بيان سور كما قلت انت وعندك الحق سادير ماشي كما كنا بكري. كي كنا بكري كانت الأسرة هي اللي تخير، تقول لك ديري أستاذة، ديري معلمة تقري ولا تديري قابلة. وي باردون كانوا يخيرونا. Donc même في الزواج يعني سمحتي لي dans le milieu masculin et moi je peux le dire, hein, j'ai pas peur de le dire, يعني les hommes ils préfèrent choisir يعني des institutrices معلمات. يعني كاين des certains secteurs de travail qui attirent les hommes. وكأنه هذا هو الشيء اللي يحدد المرأة الصالحة من المرأة. Mais ça existe hein, réellement. Oui, je sais. pourquoi justement في الوظيفه العموميه وخاصه في كي تكون في المسجد تقري كي تقري بس عندها لي فاكونس بزاف، عندها تقري الصباح وما تقريش العشيه، دونك تقدر. اسكو ماشي باسكو يا لي زوم سمحي لي كلامك هو الكبير مدام، باسكو سي فريمون كيك شوز يعني كي دو لوردر دو لا بسيكولوجي جينيراليزي في الجزائر ولا بالك ايور. باسكو لي زوم ساف بالك هما يعني في حد ذاتهم يحبوا يديروا بالك تحرش الجنسي ولا، دونك ما يحبوش يتزوجوا مع وحده يعني تخدم دوطخ سيكتور باسكو الظن باللي باسكو ils savent que comment les hommes sont باللي اماكن التعليم ما كانش فيه تحرش معنوي وتحرش جنسي فيه. بالك نقول لك على دي دوغري موندر بالك دابور لما يبدا التوجيه نتاع البنت اللي تقرا، التلميذه ولا البنت اللي تقرا ولا الطالبه الى هذه القطاعات هذه راهي تتماشى والنمط التقليدي، سيتادير باسكو حنايا كي يربونا
على اساس اننا راح نربيو الاطفال. نعم. دونك كي نقري صافي راني دائما دون لو رول نتاعي نوبل، الدور نتاعي ماشي غير باسكو لي نوب، باسكو راه في السياق نتاع اللي محدده لي المجتمع الذكوري. باغ اكزومبل تشوف في التعليم، تشوف في الصحه، شكون اللي كيكون واحد مريض؟ الام ولا البنت اللي في الدار هي اللي تكفل. شكون اللي يقري واللي حتى ولينا دي زوكسيليير نتاع لو مينيستير دو ليدوكاسيون ناسيونال، باسكو حنا اللي نساهموا ونقروا الدراري في الدار. بوندون كو الزوج راه يشوف لا تيليفزيون، يشوف ماتش ولا يشوف راها في انترنت، ولا المراه هي بين الكوكوطه نتاعها ولا المقله نتاعها والجفنه نتاعها لازم تروح تشوف الدراري اسكو داروا لي دوفوار نتاعهم ولا ما داروش وتعاونهم ايتو. دونك لا سوسيتي باترياركال ديزيgne لي سيكتور داكتيفيتي. Mais bien sûr qu'elle les désigne تحدد. Mais ça commence à changer quand même. Ça change bien sûr que ça change. أنا قلت لك بكري كانت الأسرة كانت هي اللي تحدد، ودركا ولات المرأة راهي تخوض المعركة نتاع التواجد نتاعها حتى في المهن اللي كانت تحكر على الرجال. نعم. نصيبوها لي بومبيست اللي شيب أنا يا باي الكوندوي لو تران دونك كاين. وحتى لي زيكول اللي بكري كانوا باغ اكزومبل لا فورم في التكوين المهني بكري كانوا يخصوا غير الخياطة ولا البنات ولا لا كوافير ولا الطبخ ايتترا. دوكا راهم يديروا لي ميتي تكنيك. كي تروح لحسي مسعود ولا تروح تشوف باللي يا بوكو دو فام انجينيور، يا بوكو دو فام ان انفورماتيك، يا بوكو دو فام. مي دائما مازلنا التوجيه دائما يكون على اساس مازال هذيك الخلفيه مازال هذاك المخيال ومازال هذيك الخلفيه الذكوريه مازالها تلعب الدور ايتترا فيما يتعلق بالتوجيه نتاع المراه. وتاع المراه يوجهوها دائما الى دافير دي ميتيي، يعني لي ميتيي نتاع لي سوان، لي ميتيي نتاع فوالا التربيه، لي ميتيي باسكو تتماشى مع العقليه الباترياركاليه. برك باش نقول باللي سي فري وحده تحدثت غابيدمون مدام باسكو عندنا الاتصال. خلي الاتصال احسن. تفضلي لبسي الكاسك تاعك. من معنا؟ الو ازول فلاون. ازول صوفيا عكاب من تيزي وزو. دونك سالي صوفي. Azul. L'association Asfilmni Lissenjarja, je vous remercie pour votre invitation. On vous remercie pour votre présence. Merci. Alors, Il a quel khat. Il y a tellement de choses à dire, yani qu'on ne sait pas par quoi commencer. Donc, je vais d'abord commencer donc brièvement je vais d'abord inviter les gens pour se joindre à nous, les compagnies les féministes algériennes, que ce soit Habbes, que ce soit Moutahidat, ضد العنف ضد المرأة. Donc, je vais commencer Klami pour inviter tous les gens à nous joindre Facebook باش يفهموا أكثر واش معناتها لا فيولونس وكيفاش نقدروا نحاربوها في المجتمع الجزائري. و جو بونس كو الحملة هذه اللي درناها un peu partout les collectifs ou les associations féministes, je pense que le discours il s'est simplifié. Donc كيما يقدر يفهمها طفل صغير كيما يقدر تفهمها مرأة اللي قرات ومرأة اللي ما قراتش. Donc j'espère qu'ils seront nombreux à nous joindre. Et qu'est-ce que vous faites justement pour pallier à tous ces problèmes structurels ou structuraux? Pardon. Oui, أنا أسمع فيك صوفي. أسمعت la question. Désolée. قلت لك ما يمكن فعله يعني للحد من هذا الظاهرة هذه الخطيرة. Qu'est-ce que vous faites يعني واش راكم ديروا نتوما en tant qu'association؟ حنا رانا نديروا كاع واش بداو يديروه النسويات الجزائريات depuis les années 80. مدام نعيمة صالحي بريزونت تماك. Elle faisait partie de ces militantes. Donc, je pense qu'on se base beaucoup plus à la توعية وعلى كما قلت نفهموا les termes هادو تاع la violence, les différents types de violence et tout, avec des compagnies ou des sondages ou des expériences sociales. حنا par exemple حنا في تيزي وزو وين كما قلت لك نسيو نفهموا المواطنين الجزائريين كسوا رجال ونساء بمختلف الأعمار والمستوى الدراسي تاعهم المشكل هذا وكيفاش الحلول اللي كون بروبوز وثاني المشاكل اللي رانا نشوفوهم كما سمعت مقبله كي قالوا باللي لو مونك دو سونتر دابيل لو مونك دو سونتر كاريمون وين يروحوا المعنفات هادو. مي on n'est pas dans la stratégie, on est plus dans l'adaptabilité.
يعني il y a pas de réelle stratégie d'organismes qui prennent en charge ça. مازالنا بعاد شويه. Non, احنا مازلنا بعاد mais كاين quand même que 2 centres ou là je sais pas مع SOS Femmes en détresse comme exemple, c'est déjà alhamdoulilah déjà qu'il y a au moins un centre ou là 2, on espère qu'il يكونوا اكثر. On espère parce que c'est دوكا je pense لحقنا un état très urgent وين كما قالوا من قبيله احنا on était confrontés في le confinement مع des cas de violence, on savait pas وين ندوهم carrément. Qu'est-ce qu'il faut Yanni, pour avoir plus de centres? Qu'est-ce qu'il faut? Il faut de l'argent concrètement. Qu'est-ce qu'il faut, madame? Il faut de l'argent, il faut une volonté carrément من l'État تاني parce que حنا autant que militante on peut pas tout faire. لازم déjà هما يعاونونا الإمكانيات المادية. Oui. وحنا on fait de notre mieux pour orienter ou là pour accompagner ces victimes. Est-ce que كاين يعني leverage, comment يقولوا leverage, يعني un moyen de pression pour justement mettre un peu de pression sur l'État? Bah, on essaie autant que militante déjà sur les réseaux sociaux, même si c'est pas, mais ça a quand même un impact. Oui. Parce que déjà le fait que l'on en a droit à lire, c'est déjà une victoire. Où ils sont conscients qu'il y a un manque. Après, on est en autant que militante simple ou là, les juristes ou là, les dames comme Soumia Salhi justement. Oui. Travail, on les messages la société ou là, les نقدروا نهضروا معهم وهما في le côté juridique, ils essayent aussi de mettre une petite pression à l'État pour justement nous aider pour avoir ce centre. Excellent, merci beaucoup Sophie. Merci. Et bon courage pour ce que vous faites. Merci Tanmez, merci beaucoup. On revient avec Soumia Salhi, non pas Naïma Salhi, parce que Naïma Salhi c'est l'incarnation de l'antiféminisme, je pense. À mon sens. Il y a un commentaire que j'aimerais lire, Hamza, si bien tu sûr, permets. Djibran Hayat, nous vivons un paradoxe, une contradiction sociale. Et la femme ignore le pouvoir qui lui a été attribué. C'est elle qui éduque les hommes et les femmes. Qu'importe la situation dans laquelle elle a vécu, elle doit au moins vouloir que ses enfants vivent dans un monde où la violence est un crime, non pas une fatalité. Oui, c'est un énorme sacrifice, mais en attendant, existe-t-il d'autres solutions plus rapides? C'est vrai que la question de l'éducation est très importante. Ça commence par la maman. Et comment on peut se retrouver dans une situation pareille alors que c'est la maman qui tient les rênes au début? La maman, elle fait partie d'une société. L'école aussi, elle a un rôle à jouer. Oui. Et Sophie, elle a insisté sur la responsabilité de l'État. C'est-à-dire c'est vrai qu'il y a c'est vrai كاين مراكز إيواء نتاع جمعيات كاين SOS Femmes en détresse النساء في الشدة كاين موجود منذ سنوات كاين حتى دارنا تاع جمعية راشدة كاين على مستوى عنابة أيضا كاين دار الإنسانية اللي هي تتكفل بالشابات يعني اللي يتعرضوا إلى العنف ولكن ما تكفيش c'est-à-dire الدولة هي اللي لازم تحدد الميزانية اللازمة وتخلق كل هذه مراكز الإيواء وخاصة تخلق مراكز الاستعجالية سيتادير ماشي وحدة اللي عندها الوقت وحدة اللي بصفة استعجالية لازم نوفروا لها المكان باش تحمي نفسها من الموت. نعم. هذه ما كانش حد الآن مازال ماشي موجودة أنا في الجزائر وإحنا الحملات اللي نقوموا بها كسوسوا على مستوى يعني المجموعة اللي أنا أنتمي إليها فام الجيريان بور ان شانجمون فيغ ليغاليتي ولا الشيء اللي تقوم به جمعية ثروة فاطمة نسومر ولا واش أسيرم ولا دوتر اسوسياسيون ولي كوليكتيف اللي رانا كلنا مع بعض اون ان ترين دو فير باسي لو ميم ميساج نفس الرسالة هي انطلاقا من تشخيصنا لواقع معاش انطلاقا من الشكاوي اللي لحقونا كمناضلات وايضا باش نطالبوا إجراءات في أول مرة رانا نطالبوا بإجراءات استعجالية يعني مش حاجة اللي راح تتطلب يعني وقت كبير لما الأخت قبيلة الأخت من قسنطينة تحدثت على مادة في قانون العقوبات نعم. يعني الجزائر تاع 2020 مازال عندها المادة 326 اللي تنص على أن المغتصب لما يتم اختطاف نتاع بنت المغتصب كي يتزوج بها ما كانش لي بورسويت لا يعاتب عليه وما كانش المتابعه يعني شوف كيفاه وليو باش ننطلقوا من كيان نتاع الشخص المراه سيتادير كو سوسوا فيما يتعلق بالتحرش الجنسي حطوه في شابيتر اللي يتحدث على
l'attentat aux mœurs les bonnes manières alors que شخص المرأة هي اللي تقاست في الكيان نتاعها وفي الكرامة نتاعها من بعد يجي العائلة ويجي المجتمع باش اسمح لي باش يحطوها في هذيك الفقرة هذيك الشابيتر هذا يعطي إطار السلطة التقديرية نتاع القاضي يعطي باش يدير محاكمة نتاعو في جلسة مغلقة. alors احنا نحبوا جوستومون المحاكمة تكون علنية باسكو داخلة في التوعية وفي التحسيس. هذا يعطي ثانيا الشيء اللي يعني الناس يراعيو زعما يقولوا شرف العائلة باش نخبيو وبزاف يعني يستعملوا لي كريم دونور هذا تاع جريمه الشرف كذريعه باش سواء المجرم باش يخفف من العقاب والمعاقبه سواء العائله باش تستر تقول لك لازم نستر بصح شكون الضحيه هي اللي تقاست في يعني اغتصبت نقولوا اغتصاب نتاع ضميرها واغتصاب نتاع جسمها باسكو احنا كنسويات وقبيله تحدثتي على لا فاموجي بيان سور احنا ندوا بقوه يعني على استعمال صوره المراه حتى باش ترافق لي برودوي دو بوتي ولا السيارات ولا احنا رانا رافضين استعمال صوره المراه ولا استعمالها كأداة نتاع لهو ولا أداة نتاع. ثانيا احنا ضد الدعارة ضد البغاء سيدي حاجة اللي تمس هذا أيضا عنف بصح ما كانش بغاء إذا ما كانش شاري. المشكل هنا باسكو دائما انا شفت في التعاليق يقولوا وي هادو راهم يروجوا لهذا ويروجوا احنا ما راش نروجوا باسكو لو كان كاين بغاء لو كان ما كانش الشاري نتاع البغاء الراجل هو اللي شاري ما حش يكون. عندنا مكالمات اسمح لي دونك تفضلي جي فيني جو بريفير ايكوتي لي جون اوسي. تفضلوا. عندنا مكالمات هاتفيه اخر مكالمات هاتفيه لنهار اليوم. من هو من اين؟ مرحبا بكم. وسام زي الخير عليكم. مساء الخير. بجايه وسام من الكوليكتيف فام دو بجايه. مرحبا بك. اهلا. Donc voilà, donc tout d'abord, je tiens à vous remercier pour l'émission. Quand même, qui m'écoulou, faut avoir voilà des émissions de ce genre justement. Ça va nous permettre, y compris, d'avoir de permettre de sensibiliser par rapport à la question, parce que qui m'écoulou, la question des violences faites aux femmes, quand même, c'est pas seulement quelque chose d'actualité, mais c'est quelque chose qui a toujours existé et ça existera toujours. Oui, malheureusement. En quelque sorte, mais elle, Tawaya et tout, donc voilà, moi en fait, je voulais juste revenir en fait par rapport, y compris par rapport aux lois. Oui. Il faut savoir, d'ailleurs quand même, il y a ce qu'on appelle une contradiction, c'est que qui choufou la constitution algérienne les troule وين l'article يقول لازم المساواة بين المواطنين والمواطنات donc l'égalité entre citoyens et d'un autre côté on trouve d'autres lois telles que le code de la famille qui dit voilà qui rend la femme sous-citoyenne et mineure à vie donc on voit qu'il y a vraiment d'énormes contradictions par rapport aux lois algériennes. Oui. Mais aussi, donc voilà par rapport. Je crois qu'on a perdu Wissam. Wissam, elle est toujours là. Wissam L'Inhiha d'ailleurs a parlé sur sur la Madame Soumia Salhi. Pardon? C'est Madame Soumia Salhi, oui. Parce que tu coupes pas, je suis à l'appel. Kemmeli. Donc voilà, donc ma camarade Soumia qui a parlé en quelque sorte, certainement elle a parlé de la lettre ouverte qu'on a fait, c'est une revendication quand même immédiate pour avoir déjà un arsenal juridique assez consistant, déjà pour venir en aide aux femmes en détresse, mais aussi, comment dire, avoir des revendications par rapport à l'infrastructure pour aider les femmes qui subissent. Quand même, Kishoufou, justement, y compris Sarah a fait une intervention de ce sens, en disant, quand on voit que Mandiash Imkaniyat, y compris Nef Bjaya, parce qu'on n'a pas un centre d'accueil, il suffit juste, avant-hier, on a eu un appel pour aider, deux filles qui étaient à l'extérieur et on n'a pas vraiment pu les aider parce qu'il n'y a pas un centre d'hébergement pour les accueillir et tout. Donc, en réalité, c'est qu'on est en train de cotiser, de faire des quêtes justement pour les aider. Oui. Voilà, donc, et aussi avec le confinement justement, c'est que
Il n'y a pas de transport, il n'y a pas de moyens de transport pour qu'elle se déplace directement vers Alger ou aller à Oran, parce que Fardousti, à la Oui, donc c'est devenu plus compliqué, c'est compréhensible. Femme, Wissam. Sinon, en fait, c'est devenu plus compliqué et y compris les violences, que ce soit familiales, conjugales, c'est que ça c'est en fait, elles ont augmenté, quoi. D'accord. Merci beaucoup, Wissam. Mais je t'en prie. Merci, ma salama, à très vite, Inch'Allah, si vous voulez participer encore une fois sur le 021 78 24 45. Avant de nous quitter, avant de donner les résultats du sondage, كنا تحدثنا عن يعني دور النظام ودور القانون، كيف لنا أن ننتظر يعني حل من نظام همش المرأة. يعني أنا je pense que الحل سوف ينبثق من المجتمع، من النساء. Je dis ça parce que j'ai vu في الحيرة que des femmes marchaient sans se soucier du regard des gens, briser les barrières, même si elles se faisaient intimider. كان تحرش يعني جنسي نقدروا نهضروا عليه في الحراك، mais ça n'a pas empêché les femmes de continuer le combat, de porter le hirak, parce que les femmes ont porté le hirak, ont changé la donne. يعني j'ai vu la marche تاع le 8 mars كنا انا ولد ميلا كنا نمشيو، c'était incroyable. يعني les femmes ont brisé vous étiez aussi, les femmes ont brisé une barrière policière. يعني chose que les hommes n'ont pas pu faire. Donc du coup je pense que كاين des féministes مفرحانين دوك يطيحوا عليا رجال. Mais on va faire un sujet تاع les hommes qui sont violentés, parce que ça existe, c'est un problème qui existe aussi en Algérie. العنف ضد الرجال il existe. كي تشوفي فيه هكذا مدام ولكن قليل نو اميره. mais est-ce que الحل منين ينبثق الحل pour vous؟ le حل je vais vous dire نو بيان سور كاين رجال اللي يتعرضوا للعنف، بيان سور هذا ما ننكروش. وحتى القانون صديق القانون يتحدث باغ اكزومبل على العنف الزوجي، صديق العنف الناجم من المراه والرجل. ولكن عالميا وفي الجزائر اعتراف ان العنف المسلط على المراه هو يعني الاقوى، هو اكثر، هو لاعتبارات تحدثنا عليها في البدايه. هذه سي كلير. دونك انا نعتبر باللي كاين جدليه بين القوانين والممارسات الاجتماعيه، ما نقدروش نغيروا واحد ولا ما نغيروا الثاني. لازم دائما العمل على تغيير من الجبهتين. الجبهه القانونيه لازم نغيروا من الترسانة القانونية ونجعلوها أكثر إنصاف وأكثر عدل وأكثر يعني مساواة. نعم. تحدثت على قانون الأسرة، وكاين حديث طويل أيضا على بعض المواد داخل القانون الجزائري اللي هو مجحف في حق المرأة. نعم. ممكن نتناولوه في مرة في فرصة أخرى. وي. أيضا كاين أيضا الممارسات الاجتماعية والذهنيات البالية. كاين على أصعدة كثيرة. قلنا قبيلة لازم التربية، المدرسة عندها دور كبير تلعبه، الدولة عندها دور كبير. مسؤولية الدولة هي باش توفر الحماية وتوفر الأمان وتوفر يعني كل الآليات اللي تكفل بكل المشاكل اللي راهي يعني يعاني منها المجتمع الجزائري بكل الفئات نتاعو، نساء رجال أطفال وشيوخ ولا الإشكال الآخر. يعني لازم إحنا قلنا في الجائحة هذه في الكوفيد، يعني لما نشوفوا باللي ما كانش تواصل غايب. شوفوا بلدان الأخرين نسغس كل بلدان قريبة لينا التواصل كاين، الدولة تتدخل، داروا إجراءات. إحنا ما كانش في الحجر، ما كانش موتي داخل السر نتاع الحيوط نتاع الدار. ما كانش التواصل. هذا الشيء يعني كما قال الامر ما نقدروش نتحملوه اكثر من هذا. الوغ كو في البدايه بعد الامين العام تاع الامم المتحده كان الى اكزورتي لي زيتا كامل باش يديروا الاجراءات ومخططات ايتترا باش يكفلوا باللي باسكو على بالنا باللي الحجر de toute façon يكثر فيه العنف. D'ailleurs le Parlement européen se réunit aujourd'hui pour parler des libertés en Algérie, des problèmes du féminicide aussi. يعني les élus de les féminicides, il y en a en France autant que plus que. Pourquoi on s'intéresse à ce qui se passe en Algérie? C'est-à-dire il vaut mieux oui parce que c'est pourquoi non, c'est pas il y a des kharijia parce que nous partageons les acquis de l'humanité, hein, voilà. et nous savons que aussi nous partageons une
misogynie et voilà, et une oppression avec toutes les femmes du monde. Et toutes les femmes du monde s'organisent pour lutter justement contre l'oppression, contre cette oppression millénaire. Donc c'est très bien qu'ils se réunissent et qu'ils prennent en charge. On essaye à travers les différentes campagnes que nous menons en tant de les aider eux. Non, nous aidons les femmes en général. Oui. Nous voulons aider les femmes, c'est-à-dire à s'en sortir. Nous voulons aider les femmes à s'en sortir et à préserver, c'est-à-dire à préserver donc la santé et à préserver la vie تاع les femmes. C'est pour ça qu'on dit في الهاشتاغ نتاعنا واش نقولوا باسطة العنف نقولوا باللي نقولوا خسرنا وحده منا c'est-à-dire justement les copines اللي كانوا يعملوا يبحثوا في كل وسائل الاعلام اتسيتيرا التراك في وسائل الاعلام وين كاين معلومه اللي تخص جريمه عنف اتسيتيرا باش يظهرها الى الوجود. كاين عندنا اشتاق واحد اخر نقولوا كلنا مسؤول، استاذ الدوله مسؤوله والمجتمع مسؤول والجمعيات ايضا عندهم مسؤوليه، ولكن احنا رانا نقوموا في حدود الوسائل المتاحه لنا. احنا ما عندنا لا تمويل ولا مقرات ولا عندنا القناعه نتاعنا، عندنا الالتزام نتاعنا، عندنا النضال نتاعنا. انا عندي اكثر من 45 سنه وانا ناضل ومازال متفائله ايضا، وانا مازلت متفائله مع زميلاتي مع صديقاتي داخل في الجمعيات اننا نقدروا نغيروا ايضا كما غيرنا في قانون تاع التحرش الجنسي، كما غيرنا في قانون 2015، كما نقدروا نزيدوا نغيروا بالمثابره نتاعنا بتضافر الجهود بالعمل على جوستومون رفع الستار على بعض الممارسات داخل المجتمع الجزائري. Dernière question, Madame Soumia Salhi. Comment on fait pour ne pas tomber dans un féminisme impérialiste, appelons ça comme on veut, extrémiste, qui crée des tensions entre les femmes et les hommes? Où là, on est tellement loin dans ce combat qu'on a une marge de manœuvre kbira. Le féminisme ne tue pas, le machisme tue. Moi, si vous ne me dites pas quel contenu vous mettez dans le féminisme extrémiste, je ne peux pas répondre à votre question. Le féminisme impérialiste européen. Pour moi, il y a un féminisme, c'est celui qui défend la dignité des femmes, c'est celui qui se range du côté des femmes et qui est pour la cause des femmes. Anna, je suis pour ce féminisme et les Algériennes et beaucoup de femmes du monde sont pour ce féminisme. Et non pas le féminisme qui pousse à haïr les hommes. Pas du tout. Le féminisme, il ne pousse pas à haïr les hommes. Le féminisme, il combat les privilèges que la société patriarcale octroie aux hommes. Le féminisme, il prend en compte, il prend en charge donc la cause des femmes, parce qu'on considère qu'elle subit une oppression millénaire contre laquelle on se bat depuis des années ici en Algérie et ailleurs aussi dans le monde. Et je salue à l'occasion, je salue le militantisme de toutes les femmes, des femmes du monde, parce que nous faisons partie de ce monde. Deuxièmement, je voudrais نحب نزيد نقول باللي ننحني يعني امام الارواح c'est-à-dire جرائم تاع قتل النساء في الجزائر وفي العالم. كما ايضا نحيي جرأة وشجاعة نتاع كل المعنفات، النساء المعنفات اللي تحدثوا في هذا الموضوع، تحدثوا عن المعاناة نتاعهم، تحدثوا يعني بكلمات صعيبة جدا على المجتمع الجزائري باش يسمعها، كلمات ممنوعة، عبارات محظورة في المجتمع الجزائري، لأن دايما نضرعوا بالطابو. سي فغي كاين طابو، ولكن احنا لازم العمل نتاعنا نفجروا هذا الطابو، فنحييهم على الجرأة نتاعهم، لأن لولاك ما كانت الشهادات نتاعهم لما قمنا احنا بالعمل اللي رانا نقوموا به. لأن اعتمادا على الشهادة نتاعهم، اعتمادا على الشجاعة نتاع، اعتبارا على الشجاعة نتاعهم، ثم اللي قدرنا نسنوا احنا أيضا مخططات ولا استراتيجيات من أجل مناهضة العنف والتمييز والتهميش اللي تعاني منه المرأة. شكرا جزيلا سمية صالحي، ونحيي كنزة خطو اللي تاني تأدي عمل جبار سور لو تيران، لودميلا عكاش، كامل النساء اللواتي يحرصن على يعني انبثاق مجتمع جديد. Comme les résultats de le sondage, la question était: les violences à l'égard des femmes sont en augmentation. Selon vous, qu'est-ce qui doit changer?
Vous êtes 56% à avoir choisi ou à avoir voté la société, les mentalités et l'école. 20% ont opté pour le changement pour les femmes ne doivent plus se taire. 18% sont pour des lois plus sévères et 6% des votants sont sans avis. Vous étiez avec Marana Sektin, la garante de la liberté d'expression en Algérie, la protectrice de la pensée des Algériens dans un monde, dans une Algérie où il est difficile d'être une personne normale, une personne libre. Merci beaucoup Madame Soumia Salhi. Merci à vous. C'était très agréable comme à chaque fois. C'est gentil. وش بقى امين نعطي لكم انا حبيت نتحدث ولا نخليكم في نهايه عدد اليوم مع ان تيمونياج يعني انا جبته من مبادره واسمها صفحه على انستغرام ونظن انه عندها صفحات اخرى في مواقع التواصل الاجتماعي واسمها علاش خرجتي صفحه يعني تجمع كل القصص ولا كل تيمونياج تاع دي فيكتيم دو فيولونس نساء معنفات ويعني مختلف انواع العنف نخلي لكم مع هذا لو تيمونياج ونقول لكم شكرا على المشاركة والمتابعة نعود نقول لكم نهار الحد et très bon week-end à vous. Je souhaiterais à mon tour venir témoigner d'une agression que j'ai subie il y a 1 an ou 1 an et demi. Donc je tiens à préciser que j'habite dans une ville côtière où il y a une masse, c'est normal, c'est les vacances où Nes Djibzaf passer les vacances chez nous. Néanmoins, bon, je vais continuer. Donc je travaille en dehors de la ville et en été, je suis obligée de passer par la gare routière pour prendre le bus et me rendre au travail. Et comme chaque jour, à 16h, je sors du travail avec quelques collègues. On s'arrête pour la gare routière, on s'est séparés. Donc j'ai pris un chemin différent. Sur le chemin, toujours la gare routière, traverse. Je disais que je voyais que l'ombre d'un petit garçon me suivait. D'un seul coup, j'ai senti qu'il voulait me faire quelque chose. Donc, il se rapprochait. Je voulais se rapprocher. Juste, il voulait je ne sais pas qu'est-ce qu'il a fait derrière la tête. Je me suis retournée, j'ai eu le réflexe de le pousser. Il s'y attendait pas, je l'ai poussé. Donc, bon, j'étais tellement poussée que 2 mètres après, 2 mètres... Bon, le petit n'a pas lâché l'affaire. Il était là. Quand je suis sortie de la gare routière, heureusement que, à l'époque c'était mon fiancé, que mon fiancé m'attendait dans les parages. Je devais marcher au moins 100 à 200 mètres pour le rejoindre. Donc voilà. Je remarquais que le même petit garçon me suivait. Il a traversé. De toute façon, ce qui est bien chez moi, c'est que je réagis à chaud. C'est que dès qu'il m'a agressé, elle a pris la fuite en ricanant, en rigolait. Elle est belle comme... déjà, il m'a agressé.